بس راح اقوم. ابو الشباب، بس من رخصتك، انا راح اروح. حبيبي، وياي؟ اي نعم. شو تريد؟ راح اروح، راح اروح. شو علي انا؟ انا راح اقوم، راح اروح يعني. حبيبي، شو علي انا؟ لمصلحتك انا دا احكي، يعني مو عم لك شو السفالة اللي انت عايش فيها؟ قاعد هنا، انا لا اعرفك ولا تعرفني، شنو راح اروح؟ قوم ولا امرك اني؟ شو اللي؟ انا دا احكي من جانبك مع يعني على مودك اني. والله العظيم انا يعني اتورط اقعد بحديقه من وراء السخافات مال العالم، هسه يقول لي تجربه اجتماعية، قوم! قلبي، انا على مودك، انا دا احكي من جانبك من مصلحتك، انا مو عم شيء، انا اروح اولي بس انا على مودك. قوم! طبك مرض.